Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. جيتكم اليوم بوصفة جديدة بنينة présentable وتحمر لك وجهك قدام ضيافك يا مدام. واش عندنا؟ في مقله نديرو زيت ودرنا الدجاج هذا اللي راهو كان mariné ليلة من قبل، فيه فلفل كحل، ملح، ثوم بودر، الحليب parce que انا ما كانش عندي yaourt nature، درت حليب مع فرماج ودرت له كزبر مرحي ودرت له توابل الكبده المشرمله. وهنا في كاسخول من جهة واحدة اخرى درت 250 غرام ماء مع 250 غرام فرينه مع 125 غرام زبده. نديرو الماء مع الزبدة حتى يذوبوا très très bien، نديرو لهم الملح والسكر، ومن بعد حتى نشوفوها بدات تغلي هذيك الطاوه تاعنا، نزيدو عليها la farine ونقعدو نحركو، ندخلوها كامل في بعضها. ومن بعد هي une fois تدخل، نشوفوها دخلت كامل في بعضها، نزيدو نقعدو نحركوها 3 دقائق كاملين وحنا نحركو. هنا في pétrin ولا في batteur كيما حبيتو، واش عندكم ديروا. نزيدو بالبيضه حتى نشوفو البيضة راحت خلاص، وباش نزيدو deuxième هكذاك، la troisième، la quatrième، la cinquième، حتى نكملوهم كامل. هنايا انا ما بوشيتش ب la poche à douille، عجبني هذا تاع المحقن، قلت ندير به. وخرجوا بسم الله ما شاء الله باهيين بزاف بزاف بزاف. درتهم كيما راكم تشوفوا، درت المدورين، درت الطوال direct، درت هذو اللي داخلين في بعضهم حتى انا كملت. وهنايا عندي الدجاج تاعي لازم نخليه كي يطيب ينشف كامل، ما تبقى فيه حتى قطرة تاع ماء. جبت l'hachoir تاعي رحيتو كامل وزدت عليه فرماج. هنا c'était prévu normalement ندير la crème fraîche باش يجي شوية هكذا شغل émousse، بصح ما كانتش عندي، ما كانتش متوفره. هنايا كي كانوا يطيبوا وريتكم كيفاش طابوا، حطيتهم على درجه حرارة 280 درجه من تحت وخليتهم طابو presque 20 minutes. بعد شعلت لهم من الفوق 5 دقائق تحمروا لي برك، وطفيت على ال four وخليت باب ال four محلول شوية واحد 10 دقائق وباش نحيتهم من ال four باش نضمن بلي طابو كامل من الداخل. كيما راكم تشوفون راني حليت لكم حبه كيفاش جات، الله يبارك ما شاء الله. ونهز الحشوه تاعي نحشيهم كامل من الداخل، والتزيين انت وذوقك، ابدعي على قد ما تقدري يا حبيبتي. هذه هي. انا من الفوق واش درت؟ كان عندي شيبس وزيتون كحل، زيتون خضر، وكان عندي هذا زهرة البنفسج اللي راكم تسقسيو فيا وشي هو. هذا زهرة البنفسج يتباع عند العطار، روحوا ليه باك يوريه لكم، ويجي بزاف بزاف شيك في الحوايج، même gâteau ولا تقدروا ديروه. وعندي الورد الجوري الاحمر، درتهم كيما راكم تشوفوا، درت des rosaces بال fromage وكملت ديكوريتهم هكذا وكل حتى كملت. في الدار بابا ما قدرش يصبر عليهم، قاعد رايح جاي رايح جاي، وقتاش يطيبوا وقتاش يطيبوا، ما تهناش، ما رقدش حتى نكلا. L'essentiel هذا هي la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم، ان شاء الله نكونوا في القمه. خليو عندي commentaires شابين كيما نتوما، ما تنساوش تابوني وتلايكي وتشيريو هذا la vidéo مع احبابكم وناسكم. والسحب تاع المسابقة ان شاء الله راح يكون هذا 3. حظ موفق للجميع والسلام عليكم.